بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أرسيد نس مرحبا اللقاء إن شاء الله اللي غنس بين لكن وعد غنس بين بعض الأحكام من أصحاب الأعذار. لكن بعض الناس تسمع بعض الأعذار يسفلسني واجب هذا زوم يردوه من أصحاب الأعذار، وهو المسافر إن يقول الله سبحانه وتعالى: ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. المسافر واللي سافر هندرس الخيار، يا إما أن يصوم يا إما أن يفطر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يكتن يغي سافر غالعاد صلى الله عليه وسلم أريد تصوم أريد تفطر. كذلك الصحابة رضي الله عنهم كانت نار تصوم كانت نار تفطر السفر. فالإفطار نهار رمضان للمسافر يلقى رخصة، يهديو ربي إصدار أي يصوم وفلس المشقة يصوم، يهديو ربي 3 فلاس المشقة الصيام وغارس درس الحق درس الرخصة أنه يفطر غسن يقضوا والسن اللي يفطر يغفوق شهر رمضان. ندور إلى الفرق السفر، يعني الإنسان يسافر سواء الطيارة ولا الطوموبيل ولا الستران ولا الباخرة، كله غادي تسمى سفر. الإنسان الزراهير يفلس توقع المشقة يغدوه، يفلس للمشقة إلى زمت يفطر. كذلك من أصحاب الأعذار المريض كبير السن، يعني الشيخ الكبير. المريض يغديو يربي يقال مرض نص المرض اللي يرجو أي يجي مستقبلا، يعني وريت مطل هنغن الوقت اللي تمريض يرى يفطر، ولكن غير يجي يفوق شهر رمضان يخصتا يقضوا ويسلي شهر رمضان. يعني المرضات اللي تصيبن ولي كان المرض اللي باري شقان، يعني ريت تجي معروف أنه ريت تجي الحمد لله. أما ولد دليل المرض اللي سن أطباء بأنه ريت تجي الإنسان ريتك إلى الموت لا قدر الله، ودرستي العلماء يعني المرض لا يرجى برؤه، وغاد رستين العلماء درس حقا يفطر ايش رمضان دور فلاسي لا وفلاسي يوجب انه يقضوا السنن. اشكون مرضيس مرضيس غني لا فلاس اي طعم في كل يوس يفطر قيس يا المسكين. كذلك الشيخ الكبير هو اللي باه لقانا فقير ولي صدر يصوم بسبب الكبار السنس، وغنى هاتو الفلاس يواجب يصوم يضرب بثلاث المشقة الصيام وفلاتي واجب يصوم، لكن يغديو يفوق رمضان يخصط يطعم في كل يفطرت يا المسكين، لأن الله سبحانه وتعالى أرتني الحقنس وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. كذلك من أصحاب الأعذار الحامل المرضع، يغديو بالحامل المرضع أفلسني أرتني تضروا الصيام يقدر تضروا يويتسن هنغويد وفلسني واجب أذا زمن غلقتن أركي غدو ربي يحيد العذران يحيد العذر الحامل المرضعة أقودان تقضوا والسلي تفضل الأيام من رمضان. أما غدو ربي وراتنا تضروا الصيام سواء غيخفنس ولا ورات تضروا تروانس هنختني لازمت التزوم. وغدا كان أصحاب الأعذار اللي عذر الشرع شهر رمضان. غير إن شاء الله سبحانه وتعالى نذكر بعض المفطرات من الصيام. من المفطرات الأكل الشرب ونيشان يدوني سوان الصومنس يخسر أي قضو السن اللي غشا يغد اللي غيسوا يغدو ربي في رمضان. كذلك جنت السميوي اللي قاين جند الماكلة أشكل الماكلة تكل القوة، الماكلة الشرب ركل القوة للإنسان. كذلك البعض من السميوين يضرب بقدر الإنسان غدا تنس أرسل كانت قوة زون القوة الطعام ختين حتى أنتي خسر الصيام. كذلك من المفطرات القطرات اللي تلقى إنسان غير خارنس يغديو ربي أرتلك من القطريان المعدة. كذلك من المفطرات الجماع، إنسان يغي جامع تمارتنس أريس خسر الصيام. كذلك من المفطرات إنزال المني، غد يغديو بيسك الإنسان أسباب فهذا فوق المني غرقز ولا مغارت، يا إما الاستمناء أو المباشرة أو حتى زرار محرمات الذي فوق المني هنوان يخسر الصيام.
كذلك من المفطرات إنسان القيء، يدير بإنسان ريترارا متعمدا، يدير ربي يعمد الديس فوق ليلا واحد يجنس سوفوسنس هنغوانا الصدار. أما واللي ميدي فوق القيء يعني إيراران غير معيدس بدون إرادانس بلا الخاطرنس يزرى مثلا كرا يخشني غديك وذا كرا يخشني فوق ديس إيراران هنغوان وريخسر الصيامنس. كذلك من المفطرات وهو خاصة استمغارين، وهو خروج دم الحيض ودم النفاس، يدير بفوق النوع الدم هان الصيامنس ريت تفسد، يدير ربي يحيد العذران بعد خروج رمضان تقضوا السلة الشاء رمضان. كل المفطرات اللي نذكر هاني ورس خسرت الصيام المسلم إبلاس 3 شروط. الشرط اللي زور وهو أن يكون عالم، يخصيق عالم بأنه فعلا أريس خسر الصيام، زي مثلا كرانيان وريسن بأنه يغدي ربي الشاء يغدي غيسوا هاتي وريس خسر رمضان وريسين ودي تعذر أشكور السين هان الشرط اللي زور. الشرط والسين وهو أدوري ناسي المعنى الشرط هذا، وهو أدوريس كيكا غا الأفعال اللي خسرين الصيام إتو زي مثلا ينكرا غيمينس أرتي شتا إتو سيازوم، ولكن لوقتنا ديك تي يخفن سيازوم يخص الدحيد غان غيمينس فدا أدا سوريس خسر الصيام من بعد. الشرط والسكراد وهو أدوريس كل الأفعال بزيزنس يعني ورتنيس كرس الخطرنس يغدي ربي يوم سكرانيان يفاسيش بزز وخا يزوم هانوغوان وريس خسر الصيامنس لأنه يسكر الأمران بزيزنس بلا الخطرنس. يغدي ربي إلا زونك ينخ الشروط هذا الصائم هان الصيامنس وري خسر أشكو يتعذر الشروط هذا. غنذكر المسألة اللي تعلق الجماع اللي فلاس الكفارة بهرة مقورن، وقد ذكر العلماء بأنه تفلاس الكفارة إنسان يوقع الجماع نهار رمضان إلى زمت الكفارة. مثل الكفارة يد أول كفارة وهو اعتق الرقبة، يغدي ربي يوري في الرقبة إلى زمت يصوم شهرين متتابعين، شهرين يعني متابعين، يغوري إصدار يصوم شهرين متتابعين إلى زمت يطعم 60 مسكينا، وذيك الكفارة نونا يقع الجماع. أما وانا يسكرن المفطرات نيضني هنغني لازمت أيقضوا نهارا اللي غيوقع غير مفطر نهار رمضان. غير إن شاء الله غنذكر بعض الأمور اللي توقعني مسلما بزاف غير شهر رمضان. اختيد أتورجانت المفطرات وراس خسرت الصيام، لكن أجزنت إنسان أتندي السن فأجزنت يكون على بال. الأمر اللي زوارن وهو القطرات اللي نولن ونتقال القطرات يولنس غنهار رمضان أنغوان وريس خسر الصيامنس. كذلك وناس استخداما البخاخ أو الرابوز وهذا اللي استخداما أي الحساسية وهذا وريس خسر الصيام. كذلك زند القويل بات كذلك وريس خسر الصيام. ونغتفوني دم كذلك ونغتفوني دم رجلنس غدارنس ولا غدمنس أنغوان وريس خسر الصيام. يغدي دما يغتفون وخسان يخصى يصير ديمينس يسفوغ دانس برا أتنوري زري سوكنس يختين زري سوكنس يغدي ربي الزري دامنا نسوكنس وحبونس أتيسخسر الصيامنس. كذلك من المسائل اللي توقعني من شهر رمضان وهو الرعاف، يغي يكون زرف فوندي دامنا غير خارنس يدير بفوندي دامنا غير خارنس هانو غنوري يسخسر الصيام إبلاغ زرين سوحكنس وحبونس حتى انت يغدي بزرين سوكنس وحليكنس هانو غواني يسخسر الصيامنس. كذلك من الأمور اللي استخداما المسلمين وهو السواك، وليس تحكون أكشو ليس تحكون وخسان هانغوان وريس خسر الصيام نو مسلم، لكن بشرط دوريق السواك اللي خلال النكهة المذاق النعناع يغد فلايو زون نوع من السواك إنسان يفتي تجنب. كذلك من الأمور اللي استخدام الدن زون تزولت الكحول نولن تزولت ولا تخسر الصيام. كذلك من الأمور كذلك الطيب الرائحة العطور هنختين ولا تخسر الصيام نو مسلم. حتى البخور ولا يخسر الصيام نو مسلم يغدي ربي الاخر البيت. اما غدي ربي انسان يقاتين غير عفيت اري حرق يقاسن نخارنس هنغوان يغاسيك شم اقويان دين خارنس سوكون سو حبونس هنغوان راه يخسر الصيام. كذلك من الامور اللي ورث خسر الصيام نو مسلم زون الريق بلع الريق يقات تلفاز يغدي له فسا يغدي ربي انسان تنزل سوكون سو حبونس هنا كان ورث خسر الصيام نو مسلم. أما غادي يتسفو الإنسان غيكون سين خارنس إزري سوكن سو حبونس هو الإنسان يفتي يتجنب. كذلك من الأمور اللي توقعني من شهر رمضان بالأخص يتمغارين غاد نطينت الماكلة يكون تخصها تيسنت
يختلع الكوزينة يغدو ربي تنضي الماكلة سطر فيه السنس من بعد تسفو غنص برا هان الحمد لله وليس كان المشكل وريس الصدار لكن تكون الزري سوكون سوحلي جنس. كذلك من الامور اللي توقعنين وهو الاحتلام. انسان الوقت اللي كان اريد تورقا اريد يزيد تفوق الماني هانوغاني غدو ربي يوقع الزون الميان غنهار رمضان انو فلاسي لا والو لكن الا زمت ايغتسل. الاحكام اللي نذكر حفظكم الله هن إيساس واقيس إرقازن ولا تمغارين إبلا المسألة تير الحيض النفاس اختتقة خاصة بالنساء. نضرب ربي سبحانه وتعالى أي قبل طاعتنا يفقق طريق الصواب. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.